نعطيك واحد النصيحة قبل ما تنعس. donc هذه BM يلاه جاي بها وصلت للدار. donc حاليا عندها la température ديال l'antigel 100 درجه. يلا وقفت، ما غنسكتهاش، غنتسنى واحد le petit 3 minutes، 4 minutes، وديك الساعة غادي نسكتها. حاليا الا سكتها بهذا température هادي، les pièces تي warm، les pièces تيحردوا بعضياتهم. so ها انت الا كتشوف هنا كتبان لك عادي غادي غتسكت، ولكن vraiment في ال système la température ديال l'antigel 100 درجه. so خصني نتسنى شوية تتهبط la température. الا بغيت ن accélérer ال processus كندير الشوفاج، نطلع الشوفاج على حدو باش تبرد plus rapidement، puis غتبان la température تتهبط. هي ديال الزيت وديال l'antigel، وحده في 102 وحده في 100. خصنا نتسناو شوية وديك الساعات تفيض الطوموبيل ديالنا. هذا هو ال plan.